امونه مواليد 86 وتجاعيد تحت عينك، نصيحة الك. شنو يعني نصيحة الك انت لو نصيحة الي انا؟ انا تحكيني عن التجاعيد، انا احب كل خط بوجهي. هاي الجعده اللي بوجهي احبها. ليش؟ كبرت يما فدوى لقلبهم. هسه انا ما اقدر انتظر يمتى اصير بيبيه ويجون هيك احفادي، الله، واتونس وياهم واطلعهم واشتري لهم، هيك يملون علي البيت. خايبة يا تجاعيد يا خطوط يا مصيبة. هسه التن وين عرب وين طنبوره وين؟ تقول لي تجاعيد. وليش بابا هاي مو تجاعيد، هذا الجمال جمال. امونه مواليد 86 وتجاعيد تحت عينك، نصيحة الك. شنو يعني نصيحة الك انت لو نصيحة الي انا؟ انا تحكيني عن التجاعيد، انا احب كل خط بوجهي. هاي الجعده اللي بوجهي احبها. ليش؟ كبرت يما فدوى لقلبهم. هسه انا ما اقدر انتظر يمتى اصير بيبيه ويجون هيك احفادي، الله، واتونس وياهم واطلعهم واشتري لهم، هيك يملون علي البيت. خايبة يا تجاعيد يا خطوط يا مصيبة. هسه التن وين عرب وين طنبوره وين؟ تقول لي تجاعيد. وليش بابا هاي مو تجاعيد، هذا الجمال جمال.